يسعد اوقاتكم يا احلى عالم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم مثل ما شايفين تحت بالعنوان رح نفوت نشوف ترند الهندي يلي طالع ترند على تيك توك وعلى انستغرام، وين ما بتروح بتلاقي بخلقتك. رح نفوت نعطي ردة فعلنا على الفيديوهات الموجودة بالترند. بس قبل ما نبلش بالفيديو اعطونا لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. وهلا خلونا نفوت بالفيديو. Make the ground shake. لحظة قبل ما نبلش بدي اقول لكم شغلة. هلا رح تشوفوا حقيقة البنات كلياتها على اصولها. هلا رح تشوف المناظر اللي انت ما كنت متوقعها انه هي هيك. خلوكم مع الفيديو. اوف ما شاء الله، 121 الف مقطع فيديو على هذا الصوت، يا ويلي. على فكرة كل حدا عم يعمل هذا الترند عم ياخذ ملايين المشاهدات وملايين اللايكات، فاكيد انتم هلا تكونوا فهمتوا ليش انا هلا عامل هذا الفيديو. ما خلونا نشوف اول حدا عمل فيديو على هذا الصوت مين كان. هدي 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 هدي، شو هدي؟ لحظة، شكله في لغوصة بالموضوع. بتحسوا 3000 بني آدم بفيديو واحد. يا كروت منك انه عم تستناني اخذ مخالفة copyright. حبايب القلب رح تسمعوا انتو بدون صوت، رح احط الصوت انا من عندي لانه الغنية عليها حقوق طبع ونشر فما فيني احطها. وليه بتحسوا سلاح بالنينجا بالفيديو؟ اها هلا بلش تطلع الوجوه الطيبة. رجعنا لأيام جعفر. حلمي يقولها لهي اجا ابي اجا. ولي والله ديم. شفتوا المكياج شو بيلعب دوره؟ شفتوا المكياج قديش بيعطي أهمية كتير كبيرة للبنت؟ يعني أمانة أمانة أمانة، شفتوها شلون كانت؟ شفتوا شلون طلعت؟ والله العظيم ظلم، والله العظيم حرام. البنت يلي عملت الترند وبلشوا وكرت المسبحة، فأكيد يعني لازم العرب يتدخلوا بهذا الترند. وشوفوا نحن شو عملنا بالترند. خلينا نبلش ببنين. okay من البداية الفيديو متعوب عليه، بس ليش هي هيك عاملة بحالها كأنه مغيرة كتير فيها؟ هلا بدك تلحق تشوف جلعصة بحت. عزيزي المشاهد أنا بعتذر منك لأني مضطر أعرض لك هيك مناظر. اوكي هلا شو بتتوقع يكون المنظر هلا؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات. اها اها يسعد دينك يا بنين. اها بس والله كيف المكياج، والله العظيم المكياج بيلعب دور ابن حرام. يا جماعة لكل شاب هلا عم يحضر هذا الفيديو بقول لك قبل ما تخطب اي بنت لازم تخليها تعمل هذا الترند، لانه هذا الترند اللي حيخلي لك اياها تبين اذا 100% ولا لا. خلونا ناخذ مقطع تاني. طب هلا بس بدي افهم ليش اللغوصة؟ ليش بتجعلكي حالك بعدين بتبلش تحطي مناظر حلوة؟ ليش؟ خلص من الاول لا تجعلكي حالك وظبطي الوضع، خلينا نحضر الفيديو. لا حرقتينا المنظر من نص الفيديو والله العظيم، حرام عليكي. خلص يعني انا هلا صار فيني عرفت شو ال look الاخير. معقول تغيره؟ ابي ايجاب. هلا من ناحية ال look حرقته، بس يعني مكياج كأنك طالع هندية بحت، هندية تقولي بحت. والله العظيم شي حلو. هلا بلش الفيديو؟ ها تعطينا لنشوف. يعني هذا الفيديو هلا لحد الآن أخف جلعصة وأخف لعب بالوش، لحد الآن الفيديو ماشي تمام. شو تتوقعوا ال look تبعها؟ اكيد انتم تكونوا شايفين الفيديوهات، بس يعني انا عني ما هي اول مرة عم شوفه، عم بحضره معكم. والله العظيم دايم ما شاء الله ما شاء الله، عن جد ما شاء الله. حدا وين ناطروني خشب؟ والله دايم دايم ما شاء الله. هيك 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 ال look بيكون تمام، بيكون فلة، بيكون الأمور طيبة. عرفتوها هاي؟ لك هي ماسا بنت لسعيد، بنت لبوران، حتى هاي؟ لا هلا هيك بتسمحي لي، صرتي مهرجة، صرتي مهرجة نظامي. صار يحطوا لك هون شيء احمر تطلع يا سلام مهرج دغري. ها؟ هذا منظر مو مثل ما من شوي جلعصتيلي حالك. يا ترى شو عن جد؟ انا بتوقع انه تطلع كتير حلوة، انا كتير متوقع. ايه ما شاء الله، ان شاء الله ما يبلى، ان شاء الله ما يبلى، والله العظيم بتاخذي تقييم 10 على 10 لحد الان، top 1 انت. يعني هلا هي ماسة جمال تاخذ top 1، رح نشوف بركي في لها منافسين، ان شاء الله يطلع في منافسين. يا ابو سو، خلونا ناخذ واحد ثاني. على فكرة انا نقطة ضعف الاولاد، روح قلبي الاولاد، كثير بحب الاولاد. يلي ما عرف مين هاي، هاي بتكون قرايبتها لنارين، مشان ما خربت بالاسماء، بس هي قرايبتها لنارين، بيكون اسمها شهد. ما شاء الله لحد الآن ولا غلطة. بلشنا حكينا حكينا طقينا حالنا عين، والله العظيم ما بعرف. حلو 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 حلو، والله شيء شيء على الأول، والله والله شيء فخامة. والله ترند اللي بالعرب، والله بدعوا فظعوا، والله برافو برافو برافو. خلونا ناخذ فيديو أخير. أنا بيسان إسماعيل كلياتنا بنتفق إنه هي جميلة، لحظة اللي يعني بمكياج بدون مكياج البنت جميلة. خلينا نشوف هلا شو عاملة بهذا الترند. هلا هون بدنا نشوف اذا المكياج اللي عاملته رهيب ولا لا، يعني لازم تكون عاملة شي رهيب. شفتوا لك انا بعرفها لبيسان، انا بعرف بيسان ما بتعمل شي، ما بتعمل شي بدون يعني هيك حي الله. الله يعطيهم العافية كلياتهم، والله العظيم كلياتهم بدعوا بهذا الترند. يعني العرب وين ما بيحطوا ايدهم بقصة بيعملوا بصمة حلوة والله العظيم. وبس حبايب القلب لهون بنكون، وبس ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطونا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وبتزبطونا، لانه صايرين ما عم تزبطونا، لانه في نسبة كتير كبيرة عم تشوف الفيديوهات ومو مشتركة بالقناة. اشتركوا بالقناة وفعلونا زر الجرس. وبس حبايب القلب، اشوفكم انا ان شاء الله فيديو جديد. سلام.